توضيح صغير قبل ما نبدأ الفيديو، سامحوني خاطرني أنا كنت حاط خريطة غالطة في الصورة المصغرة تاع فيديو أصل الأمازيغ، خريطة غالطة للمغرب. وتحية لإخواتنا في المغرب، وراني بالرسمي ما نقصد حتى شيء، سامحوني وشكرا أنكم فيقتوني بالغلطة، يعطيكم الصحة. ونحن في خضم الاحتفال بعيد الستين لاسترجاع الجزائر لاستقلالها الوطني، ونعتبره كما يعتبره سيادة الرئيس قيس سعيد عيد مشترك للشعبين الجزائري والتونسي، حيث امتزجت الدماء على مذبح الحرية وتبلورت روح التضامن المطلقة للشعب التونسي الشقيق مع الشعب الجزائري أثناء ملحمة التحرير التي نعتبرها مكسبا تاريخيا. السلام عليكم. بس اليوم باش نحكيو في موضوع حساس برشا. انت اذا داخل الفيديو خويا تلوج على الفتنة، ماذا بيا تسكر الفيديو وتخرج. انا راني مانيش نلوج على الشهرة، ماني نلوج على حد شيء، جست نعمل في حاجة نحبها. واليوم حبيت نحكي على تاريخ تونس العظيم، تاريخ الجزائر العظيم، لكن في سياق آخر. خاطر برجولية قلبي يوجعني كي نتفكر الشهداء، رجال ونساء الأحرار اللي ماتوا وضحاوا بحياتهم باش يحرروا تونس والجزائر ويعيشوا فيها اليوم بعض من أشباه الرجال اللي زارعين الفتنة بين العباد. أقسم بالله، أقسم بالله العلي العظيم، أقسم بالله العلي العظيم، نكتب سكريبت الفيديو كل مرة دمعتي تطيح وحدها. سئمنا من تشتتنا وكل الناس تتكتل. ملأتم فكرنا كذبا وتزويرا وتأليفا. أتجمعنا يد الله وتبعدنا يد الفيفا. اليوم باش نجمو نبقاو في سياق المحتوى التاريخي نتاع القناة، حبيت نحكي لكم على تاريخ الفتن بين البلدين، واللي كما واضح للناس الكل الشعب ديما هو الضحية، والمتسبب في الفتنة ديما يكون سياسي، 90% يكون أطراف استعمارية. كي نرجعوا 6000 سنة نلقاو حضارة واحدة اسمها الحضارة القبسية، هي النواة الأولى تونس والجزائر. كبرت الحضارة هذيك وتقسمت لشرقية وغربية، يعني أصل واحد. نجموا ترجعوا تشوفوا فيديو أصل الأمازيغ تعرفوا أصلكم العظيم، أصل واحد ودم واحد. كبروا وتوسعوا. تونس أو تيناست أصبحت قرطاج، والجزائر أو ماسيليا وماسيسيليا أصبحوا نوميديا قيادة ماسينيسا. وماسينيسا كان يخزر القرطاج أنهم أجانب ومحتلين أرض أجداده، لكنه كان يحارب معاهم ضد روما، لأنه ببساطة روما وقتها إمبريالية توسعية، وقرطاج كانت هي الحامية شمال إفريقيا. حالف حنبال وماسينيسا وسيفاكس زعيم قبيلة مازيسل اللي كانت حدودها نهر الشلف غرب الجزائر، وحاربوا مع بعضهم الحروب البونيقية، وأرجعوا حلقة حنبال باش تزيدوا تشوفوا برشا تفاصيل أخرى. المهم في الحكاية متاعنا اليوم، روما كي كانت محاصرة من طرف قرطاج وقعدت 15 سنة تحت الحصار، استغلت أنه حنبال ما حبش يدخلها بالقوة، قتل الأبرياء المتحصنين وراء الأسوار، وزرعت فتنة كبيرة بين قرطاج ونوميديا ومملكة سيفاكس. داروا بصدر بال وزرعوا جواسيس في البلاد، وحنبال هذا صدر بال كما حكينا، وقالوا له يزوج بنته اللي هي خطيبة ماسينيسا لسيفاكس باش يوطد التحالف اللي بيناتهم. وزادوا لعبوا بعقل ماسينيسا وقالوا له قرطاج وسيفاكس تحالفوا ضدك، وانت اللي ارضك موجوده بيناتهم في الوسط، وباش يكملوا روما ويدوروا عليه. كانت هذيك اول فتنه بين تونس والجزائر، وطاحت قرطاج على يد الرومان بعد تحالف ماسينيسا معاهم، وبعدها داروا عليه وطاحت حتى نوميديا. وصل الرومان لمملكه موريتانيا اللي كان يحكمها الملك باقة وقتها، اللي هي المغرب توا. ديجا معلومه على جنب، معنى كلمه موريتانيا هي ارض المغرب باليونانيه القديمه. وامشي يا زمان ويجي يا زمان ونوصلوا للعهد العثماني والفتنه الثانيه بين البلدين. كما حكينا في حلقه بربروسا قرصان ام مجاهد في سبيل الله، قلنا اللي خير الدين وقتها اعطاه ملك تونس الدوله الحفصيه وقتها ميناء حلق الواء، كي قال له راني نجاهد ونستولى على السفن الصليبيه، وراني ماني تابع لحد، صحيح راني تركي اما راني مانيش امير ولا ملك باش نكون تحت الحكم العثماني. وركز فيها الكلمه هذه مليح خاطر هي مربط الفرس. المهم خير الدين وقتها بدا ينطلق من تونس ويهاجر في السفن الاسبانيه، والجزائر كانت تحت الاحتلال الاسباني، وصار تحرير بجايه وتلمسان وبرشا مدن جزائريه. ووقتها كانت تونس ديجا لاهيه في حرب مع قراصنه جنوة الايطاليه وصقليه، وبربروسكي اسس حكم في الجزائر، اعلن الولاء للعثمانيين واعلن الجزائر هي العثمانيه، وقعد تونس في الوسط. وقتها حس السلطان التونسي بالغدر من بربروس، يا اخي استعان بالاسبان، وكانت هذه اكبر غلطه اعملها خاطر غدروا بيه بعد وحبوا يستعمروا تونس. وعلى فكره تونس وقتها كان اسمها افريقيه، يعني اسم تونس هو اللي خذته القاره كامله باش تعرف العظمه نتاع تاريخها. وعلى فكره العثمانيين دخلوا تونس واصبحت هي العثمانيه هي زاده. العثمانيين كما تعرفوا الناس الكل كانوا يخزروا لنا شعوب شمال افريقيا الكل كشعوب ادنى منهم، وكان الحكم يتسمى بحكم الدايات، والجيش العثماني يتسمى الانكشاريين، الاغاة الانكشاريين. وفي تونس كان الحكم للبيات، وكانوا محقورين من دايات الجزائر خاطرهم تتونسوا. وش معناها تتونسوا؟ كان يتقال على العرق العثماني اللي ياخذ من الامازيغ المحليين كراغله. وبداها حسين بن علي كيعرس بامراه شيرنيه من جهه الكيف بتونس، يعني تتونسوا ذو من السكان المحليين، يعني هم يخزروا لنا المحليين بنظره دونيه باش تفهموا تاريخكم بيان يا جماعه. ولهنا
هنا تقلب عليه دايات الجزائر، اصبحوا يخزروا لهم ما همش عثمانيين بيور. يعني الفتنه عمرها ما كانت بين الشعوب، بالعكس الشعب ديما هو الضحيه وديما هو المحقور. وتونس وصلت خذت استقلالها عن العثمانيين 1705 بقياده الحسينيين، وبالطبيعه دايات الجزائر ما عجبهمش الحال. ونعاود راهو دايات الجزائر ما هم جزائريين، راهم اتراك وحاقرين الشعب ويخزروا لهم اقل منهم درجات مش درجه واحده، وبداوا يعملوا في غارات على الاراضي الحسينيه اللي على الحدود، واستغلوا حرب تونس وقتها مع البندقيه اللي كانت بين 1784 و 1792. كي شد حموده باشا البلاد وفات الحرب معطلين، لم جيشه وبدا يدور في البلاد 4 شهور باش يعاود يوحد صفوف البلاد لو تزرعت الفتنه من عند العثمانيين بالجزائر، وباش يصد هجماتهم وغاراتهم اللي قلنا كانوا يعملوا فيها، وقطع العلاقات بين الزوز دول، واعدم باقي قسنطينه مصطفى الانجليز، وطرد الوفد الجزائري العثماني من البلاد، طردهم من تونس يعني من الدوله الحسينيه. وقتها دايات الجزائر حسوا بالاهانه، كيفاش حسيني صاحب دم هجين ماهوش عثماني اصيل يهين العرق تركي، وبعثوا اسطول بحري عاصروا به مينا حلقلوات، البورت نتاع حلقلوات. يعني الحرب هذه راهي عرقيه بين الاتراك العثمانيين وبين الاتراك اللي تتونسوا، يعني احنا رانا ماشيين فيها في الساقين. وكان رد حموده باشا انه هز 40,000 جندي وحاصر بهم بايلك الشرق عام 1807. وفي فيفري من نفس العام صارت الحرب بين زوز دول، الجزائر العثمانيه وتونس المستقله، وكانت الحرب هذيك في قسنطينه وربح فيها جيش حموده باشا. اما انا كي نقرا التاريخ هذا نقول الزوز خسروا، خاطر العثمانيين ما هم جايبين الاتراك يحاربوا بهم، بالعكس حاربوا بنا احنا البربر الامازيغ، وكان ولد العم يقتل في ولد عمه، ودمنا احنا المهدور في جره الاتراك اللي عاملوا فينا بحجره. وانت يسال روحك صاحبي وشوف تاريخك وتاريخ اجدادك يستحملوا الحجره ولا؟ على ذاك قامت الحرب هذيك. اما الحقيقه كان جات متوحده قبائل نتاع شمال افريقيا الكل تحت رايه واحده، راه ما دخللنا حد وراه ما سالش دم جدودنا باطل. المهم الحرب هذيك بالطبيعه حتى في جيش تونس، وبالرغم من استقلالها عن العثمانيين الا انه كان مازال في جيشها قاده انكشاريين، وراو الحموده باشا الولاء من الاول وقت استقلاله، لكن خانوه في الحرب هذيك. وملي كان رابح وناوي يزيد يقدم بعد هروب حسين باي حاكم قسنطينه، عملوا هكا الانكشاريين اللي في جيشه، عطاو الامر بالانسحاب لكتائبهم، ولهنا الجيش الكل دخل بعضه وانسحب حموده باشا بالرغم من انتصاره. والخيانه هذيك ادت بعدها انه دايات الجزائر لموا بعضهم البايلك 3 وعملوا جيش من 30,000 جندي، منهم 5000 انكشاري اللي هربوا من الجيش التونسي وخانوه وهجموا على تونس في جويلية من نفس العام. ما زلنا رانا نحكيو على عام 1807 فاهمين. حموده باشا وقت هذاك لم 24,000 جندي من القبائل التونسيه كيما المرازقه وفرسان المخزن وزواوه وبرشا عروش غيرهم، وتقابلوا في الكاف وربح جيش العروش التونسي قياده حموده باشا. واللي منعوا من الاتراك الجزائريين هربوا، وباش يوريك قداش العثمانيين بالرسمي متكبرين، كي جاهم خبر هزيمه ايال في الجزائر امروا باعدام الحسين باي بن صالح حاكم قسنطينه في نفس العام 1807. وفات الحرب هذيك وبقات تونس مستقله عن العثمانيين، لكن الخاسر الاكبر كالعاده هم ولاد الشعب، اللي كانت هذه الفتنه الثانيه بيناتهم، وفي كل مره يطلع الخاسر كان الشعب، وفي كل مره الشعب يدور على بعضه في جره البراينيه. ونجيب طول تاريخ الاستعمار، عام 1826 احتلت فرنسا الجزائر، وزادت عام 1881 تونس. وتاريخ الاستعمار في الزوز بلدان مليء بجرائم فرنسا ضد الشعبيه، وما يلزمش ننساو الشهداء اللي ماتوا باش تعيش فيها انت اليوم عمرك 10 ولا 12 سنه تسب في الجزائر ولا ليبيا ولا المغرب ولا تونس. هذوما صاحبي اكبر مني ومنك ومن اي حد في الدنيا هذه. المهم سيدي استقلت تونس والمغرب، استقلوا قبل الجزائر، وكانت المقاومه المسلحه توكا في حلقه فرنسا. عمل هكا المستعمر فرنسا في الجزائر وتونس وطلين في ليبيا تفاهموا مع بعضهم في رسم الحدود. وفرنسا الوقت هذاك كانت ماهيش ناويه تخرج من الجزائر ومعتبرتها ارضها، يعني في مخططات فرنسا انه الجزائر تابعه لفرنسا وباش تقعد الى ابد الابدين تابعه فرنسا. على ذاك الصحراء كانت ماهي تابعه لحد حسب الخرائط العثمانيه قبل الاستعمار، قسموها ايطاليا وفرنسا وترسمت حدود جديده لتونس وللمغرب زاده، نحات منها اكثر من 13,000 كيلومتر من تونس تقسمت بين ايطاليا وفرنسا، وتنحات من المغرب اراضي تزادت الارض فرنسا في الجزائر. والصحراء المغاربيه ديجا كانت تحت الاحتلال الاسباني، خاطر المغرب كانت محتله من قبل فرنسا واسبانيا، وواحد ماخذ طرف من البلاد، كانوا قاسمين كل خبز بيناتهم صح. المهم تونس والمغرب كي استقلوا 1956 وشهاده للتاريخ ناقف بها بين يدين ربي نهار اخر، ملك المغرب خيروه وعرضوا عليه يرجع ارضه اللي ضمتها فرنسا للجزائر، وما عادش يعاون المقاومه في الجزائر. يعني قالوا له هاي ارضك، ما انا فكينا لك ارضك، هاي ارضك خوي، وما تعاونش الجزائريه باش يستقلوا. لكنه كان راجل ورفض وقال كي تستقل الجزائر تو وقتها ناخذ ارضي. وفي تونس كيف بورقيبه وقت صحح وثيقه الاستقلال مع فرنسا فيها اراضي في غرب تونس ضمتها فرنسا لصالح الجزائر لحد قسنطينه. المهم وقتها بورقيبه وافق وقال اعطيني تو سياده حره على الاقل نجم ناقف مع الجزائر في استقلالها، وبعدها نحكيو في الاراضي زيتنا في دقيقنا ولا كيفاش يقولوا فيها الكلمه هذيك. وقعدت المغرب من الغرب تعاون في الجزائر، وتونس من الشرق تعدي في السلاح للجزائر. قاعدين يموتوا على خاطر الجزائر توانسه ومغاربه، خاطرهم ما كانوش يفرقوا بين هذا جزائري وهذا مغربي وهذا ليبي وهذا تونسي.
واحنا السلاح الباهي نتاعك كلنا اعطيناه للثوره نتاع الجزائر. اعطينا لفرنسا كان خرده، السلاح الباهي الحاجه كل سلمناه للجبهه نتاع الجزائر. خاطر وقت راندينها احنا سلاحهم بدو. اي انتم مشيتوا دعم للجزيريه. هم بدو. وقت اللي احنا كملنا هم بدو. تحية لأشقائنا في الجزائر اللي يتفرجوا فينا، رانا دم واحد. كانوا الكل يد واحدة، المهم يخرج المستعمر. البلدان هذه عانت من البراني ومن غدر البراهينية. على ذاك وقت المقاومة والجهاد كانوا الفلاقة يجيبوا في السلاح من ليبيا اللي هي بيدها كانت محتلة، لكنها كانت فيها الرجال صاحبي ونساء الحراير اللي هربوا في السلاح لتونس، ورجال ونساء تونس كانوا يهزوا فيه للجبهة في الجزائر العظيمة. وكانت أجدادنا تموت مع بعضها وما فماش حساب بيناتهم، ما يهمش هذه شو اسمها تونس ولا الجزائر، المهم القاوري يخرج. بقية سيدي يوسف وحدها تشهد، وهي واحدة من مئات المرات اللي سال فيها دمنا على خاطر الجزائر، وما قال حد شي يهمني ماي بلادي استقلت امورهم، خاطر بالرسمي وقتها كلها بلاد واحدة من ليبيا لموريتانيا، كلنا دم واحد. وكان جاء العكس راهي الجزائر عملت نفس الشيء زاد، وراهي قاعدة تتقاوم لين تستقل تونس ولا المغرب ولا ليبيا ولا موريتانيا، خاطرهم بالرسمي وقتها ما كانش بيناتهم فرق. نتفكر قريت مرة على بيبرس حاكم مصر، هاي بعيد علينا يعني مصر، كي جات الحملات الصليبية لتونس كان اول واحد يبعث جيش باش يعاون تونس هو بيبرس. هذيك الرجال كيفاش كانت تعيش صح. اليوم ولينا نشوفوا جرابع يتطاولوا على الجزائر وعلى المغرب وعلى ليبيا وعلى تونس. علاش قلت لكم راني حسيت اللي الشهداء والرجال والنساء اللي ماتوا باش نعيشوا احنا مساكن والله مش متهنين في قبوراتهم، كي يشوفوا فينا اليوم وين وصل بينا الحال، وولينا بسبب واحد في اسياده باش يطلع لي نومبر دو فيو نسبوا في بعضنا، واحنا دم واحد ورث واحده تاريخ واحد، ماناش ناويين نتعلموا يا اخي من تاريخنا. يشوفوا الزح كل ما يدخل بيناتنا براني شنو يصير فينا وين نوصلوا. قبل وانا صغير كنت نتمنى لو كانت فلسطين بين تونس والجزائر، خاطرني وقتها عمري ما شفت فرق بين تونسي وجزيري. ونتفكر عام 98 كي جزيري شاف ضرب وتونس يحرقوا فيه الهوليغانز بتاع الانجلتير في الكوب دو موند بتاع فرنسا، رمى روحه وتغر اللي حرق الضراب. خلصت اشهر سجن على اجال تونس، انا اللي ضارب الانجليزي في كاس العالم في فرنسا، انا اللي ضربت الانجليزي عشان حرق علم تونس حرقته وماش نادم. علاش؟ خاطر ما يعرفش معناها تونس والجزائر، يعرف اللي ضربوا هذاك ضربوا بلادنا، ضربوا تونس، ضربوا المغرب، ضربوا الجزائر، ضربوا ليبيا، ضربوا موريتانيا، انا راني نرمي روحي. هيك الرجال خاطرني زاد وقتها يا صاحبي يقريوا فينا اللي تونس هي الجزائر والجزائر هي تونس، ويحكي لي بابا على الحرب وكيفاش جدي مات الله يرحمه وهو يدافع على الجزائر تستقل. اليوم كي كبرت ووليت نشوف في فلوخ رسمالها تليفونه وفيه مسروق من عند جاره ويحب يعمل البوز، تاجي حفيظ الدراجي هو يقذف في المنتخب التونسي زعما ويقعد يرد عليه، وكلمه منا وكلمه منا لين وصلت الاعلام العار ولات بلاتوات في التلفزه خدمتهم يجيبوا في فضايح العباد وديبيوت ردوهم لنا دي ستار واصحاب راي باش يسبوا الجزائر وتطلع فيو نتاعهم. انت تسب الجزائر، اقرا تاريخك قبل ما تسبها الجزائر، اقرا تاريخك قبل ما تحل فمك بالخايب على تونس. ليبيا اقرا تاريخك قبل ما تتكلم عليها بربع كلمه. المغرب، موريتانيا، اقراوا التاريخ. فيقوا يا ناس راهم يخدموا بينا. المغرب كان جينا من الاول تعرفت لها الجزائر بالصحراء، كانت تلز باش تحط يديها في يدين اللي ما يتسماوش، كانت تعملها العمله هذيك باش للا امريكا تعترف لها بالصحراء وانتي ولد عمها لا. السياسه اقسم بالله السياسه هي اللي هلكتنا من اول الدنيا وهما يستعملوا في فرق تسد، واحنا ديما طايحين في البياج. احنا الشعب رانا مالينا كان بعضنا، اصحاب الكراسي راهم اليوم اصحاب غدوه يدوروا على بعضهم. خلينا احنا بالله خوات، خلينا خوات، الله يرحم والديكم، الله يرحم اللي ماتوا باش احنا نعيش. احشموا وفيقوا يا جماعه، احشموا وفيقوا. حاسيلو بارتاجيو اخواتي الفيديو وخلي صوتنا يوصل، وانا ما بقالي كان نقول لكم سلام. تجاوزت الماديات ووصلت للدم والارض في تسعينيات القرن الماضي وفي اوج العشريه السوداء. لم تغلق يوما تونس حدودها البريه مع الجزائر، حينما ادار لها كل العالم ظهره واغلقوا حدودهم ومطاراتهم وموانئهم أمام الرحلات القادمة والمغادرة للجزائر، بل واستقبلت تونس ولمدة تقارب 10 سنوات أكثر من 500,000 لاجئ جزائري هاربين من المجازر الدموية ومن الأزمة السياسية وشح السلع والغلاء الفاحش للأسعار والانهيار الاقتصادي الذي أصبح يهدد بانهيار مؤسسات الدولة الجزائرية. وأعطتهم السلطات التراخيص اللازمة للإقامة وللعمل داخل التراب التونسي، ومكنت أبنائهم من الدراسة مجانا ضمن المؤسسات التعليمية الحكومية، بل وفي خطوة إنسانية مكنتهم من بطاقة العلاج المجاني هم وأبنائهم في المستشفيات الحكومية.